الأهلي يدخل معسكر مغلق في الإسكندرية غدا استعدادا لمواجهة سموحة في الدوري هناك في اليوم التالي، ويستر بالمدير الفني يأمل في ظهور الفريق بأداء أفضل من المباريات الماضية لمخاوفه من فقدان نقاط في هذه المرحلة الحاسمة من المنافسة على صدارة الدوري، وخصوصا أمام الفريق السكندري الذي فاجأ الجميع وفاز على بيراميدز منذ أيام. يستر بالمدير الفني للأهلي يخصص فقرة لتدريب لاعبي الفريق على التسديد من بعد لاستغلال هذا السلاح بشكل أكبر الفترة القادمة في ظل لجوء أغلب الفرق لأسلوب دفاعي أمام الفريق. أحمد عبد العزيز زيزو يعالج الأخطاء الدفاعية التي تسببت في خسارة سموحة أمام الاتحاد والزمالك لتجنب تكرارها في مواجهة الأهلي يوم الاثنين القادم. يستر بالمدير الفني للأهلي يحذر أحمد رمضان بيكم وياسين مرعي وهادي رياض ثلاثي الدفاع من تحركات بادجي وعبده يحيى وحسام أشرف مهاجم سموحة نظرا لقدرتهم على استغلال الكرات العرضية والمساحات بين المدافعين. رئيس نادي سموحة يدعم لاعبيه قبل مواجهة الأهلي ويطالبهم ببذل كل ما لديهم في مباراة الاثنين القادم لتحقيق نتيجة إيجابية على أمل أن تساهم في دخولهم مجموعة المنافسة على اللقب. جراديشار يسجل أول أهدافه مع أوبسة المجري في الدوري في مشاركته الثالثة مع الفريق. الأهلي يرسل دوافعه للفيفا في الشكوى التي تقدم بها ريبيرو المدير الفني السابق للفريق قبل إصدار الفيفا حكمها خلال الفترة القصيرة القادمة، وذلك بعدما حدث خلاف كبير بين الطرفين، وطلب المدرب الأسباني الحصول على الشرط الجزائي وتعويض عن الفترة التي قضاها في المنزل بعد الرحيل، وهو ما رفضه الأهلي تماما ورحب بسداد الشرط الجزائي فقط. معتز البطاوي المشرف العام على الكرة بنادي سيراميكا كليوباترا ينتقد بشدة محمد معروف حكم مباراتهم أمام بيراميدز بعدما قام بطرد عمرو قلاوة الذي أثر على نتيجة المواجهة بالأمس. الأهلي يميل بشكل كبير لمنح كاموش ومروان عثمان فرصة حتى نهاية شهر إبريل لتحديد موقفه النهائي من شراء الثنائي نهائيا من عدمه ويرفض الأحكام المبكرة. نادي الترجي التونسي يفوز بهدف نظيف على الملعب التونسي في الدوري بعدما خاض المباراة ظهرا في شهر رمضان، وهو ما أثار استغراب الجميع. يان ساس صانع ألعاب الترجي التونسي يتعرض لإصابة قبل مواجهة الأهلي وفحوصات وأشعة للاعب اليوم لتحديد حجم الإصابة. وليد صلاح الدين ينفي لبعض الصحفيين ما أثير اليوم حول اتفاق النادي مع كوكا على التجديد مقابل 17 مليون جنيه في الموسم و2 مليون جنيه إعلانات عن طريق سيد عبد الحفيظ عضو مجلس الإدارة، ويؤكد أن هذا الملف معه وما زال لم يحدث به أي جديد. الأهلي يستقر على توجيه الشكر لأسامة هلال رئيس لجنة السكاوتنج بالنادي بسبب الخلافات الكبيرة بينه وبين سيد عبد الحفيظ، والنادي ينتظر الوقت المناسب للإعلان عن الأمر. الإعلامي مدحت شلبي يعتذر للكابتن محمود الخطيب عن أي تجاوز حدث منه خلال الفترة الماضية بمناسبة شهر رمضان الكريم، ويؤكد أنه لم يكن يقصد على الإطلاق أن يتسبب له أو لعائلته أو لجماهير الأهلي في أي ضيق، وهو يتمنى للخطيب أن يكون بصحة جيدة دائما. وسط مهاجمته من بعض الهجاصين والإعلام الأبيض المضلل الذي يحاول الإساءة له والترويج بأنه تغاضى عن احتساب 3 ركلات جزاء للجونة أمام الأهلي، رئيس لجنة الحكام باتحاد الكرة يشيد بأمين عمر ويدعمه قبل سفره إلى قطر للمشاركة في معسكر الحكام الذي يتم إعدادهم للمشاركة في كأس العالم. صن داونز منافس الأهلي المحتمل في نصف نهائي دوري الأبطال يواصل تذبذب مستواه ويخسر بثنائية نظيفة في ربع نهائي كأس جنوب أفريقيا. أحمد عادل نجم الأهلي السابق يعلن وفاة والدته وتشييع الجنازة غدا. أحمد فتوح ظهير أيسر نادي الزمالك يعد جماهير الأبيض بالقتال على المنافسة على لقب الدوري من أجلهم هذا الموسم. الجزائر تستقر على مواجهة هولندا وانجلترا وديا استعدادا لكأس العالم. طلعت يوسف المدير الفني السابق للاتحاد يؤكد أن الفترة الحالية من الدوري تشهد صراع قوي جدا على الصدارة، وأي فريق من الرباع الذي ينافس على المقدمة سيفقد نقطة واحدة لا يلوم إلا نفسه. والأهلي محظوظ أن مبارياته المتبقية في الدور الأول أقل حدة من مباريات بيراميدز والزمالك وسيراميكا، وإذا لم يستغل الأهلي ذلك ويستعيد الصدارة قبل الجولات الحاسمة لا يلوم إلا نفسه، فكل الأمور في يده الآن، وبيراميدز والزمالك سيلعبون ضد بعضهم وسقوط أحدهم وارد أو الثنائي معا حالة تعادل، وشخصية البطل قد تفرق مع الأهلي في هذه الفترة الحساسة من الموسم. وسيراميكا في مباراة الأمس أظهر أنه بعيد عن المنافسة على اللقب، والأقرب أن ينافس على مكان في المربع الذهبي فقط. هشام حنفي نجم الأهلي السابق يؤكد على ضرورة إنهاء الأهلي الدور الأول من مسابقة الدوري في الصدارة والفوز في ال4 مباريات المتبقية له قبل دخول المرحلة الحاسمة من الدوري، ويؤكد أنه إذا حدث ذلك سيكون من الصعب جدا أن يفرط الأهلي في الصدارة في الجولات الحاسمة الأخيرة، ويؤكد أن المستوى الذي يظهر به الأهلي مؤخرا ليس طبيعي وغير مقنع، ولكنه مازال يأمل في أن يقدم الفريق مستوى أفضل أمام سموحة، لأن الجميع قلق جدا من مستوى الفريق في ظل اشتعال المنافسة.
علاء إبراهيم نجم الأهلي السابق يؤكد أن ضغط المباريات الفترة الأخيرة وغياب عناصر مؤثرة هو السبب في اهتزاز مستوى الفريق. وفيما يخص يوسف بالعمري فهو مكسب كبير جدا للأهلي في الجبهة اليسرى، وواضح أنه لاعب يملك إمكانيات كبيرة لكنه ليس معلول ولا يمكن المقارنة بينهم حاليا. طارق السيد لاعب الزمالك السابق يؤكد أن ما حدث مؤخرا من يستر بالمدير الفني للأهلي مع يوسف بالعمري غير مفهوم تماما، وتألق اللاعب بهذا الشكل اللافت دفاعيا وهجوميا أمام الجونة يضع المدرب الدنماركي في موقف محرج، خصوصا أنه كان يقول اللاعب غير جاهز ولم يشارك مع الفريق طوال المدة الماضية بسبب هذا الأمر، رغم أنه في الوقت نفسه يدفع بكاموش الغير جاهز تماما والذي لم يقدم حتى الآن أي أمارة ويدافع عنه في المؤتمرات الصحفية. وهذا الأمر يؤكد أن المشكلة لدى المدرب الدنماركي الغير قادر على الاستفادة من القدرات الكبيرة الموجودة معه. ونظرا للإمكانيات المتوفرة في الأهلي حاليا من المفترض أن يكون الأهلي فارق بشكل كبير عن أي منافس آخر ويفوز على الأقل بفارق هدفين على فرق منتصف الجدول، لكن هذا غير ظاهر حتى الآن مع المدرب الدنماركي. ويوسف بالعمري في مباراة الجونة أظهر قدرات هجومية ودفاعية الأهلي افتقدها منذ رحيل معلول، وهي الصفقة الأبرز للأهلي في انتقالات يناير. وفيما يخص الزمالك فالأداء الذي يقدمه الفريق والنتائج في الدوري هو أمر غير متوقع تماما، والزمالك حاليا في مرحلة اللا منطق، والمنطقي أن الزمالك في ظل الظروف الحالية الطبيعي يكون في مركز متأخر، لكن منافسته على الصدارة يؤكد أن اللاعبين يستحقون كل التحية والإشادة. والزمالك الآن يمكنه تصدر البطولة بعد سقوط سيراميكا أمام بيراميدز، ولكن مباراة زد صعبة وليست سهلة.